واحدة طلعت تسب يماها، واحد يقول لهم انا المهبول تاع la famille، لابس les Lacoste وطالع فوق ال fauteuil تاع دارهم مسكين باش يبانوا نقيين. الاخر سيد ولا ما نعرفه، خاطيني وخاطيه، الله يسهل عليه. انا هذا اللي لابس تريكو احمر هذا الله يسهل عليه، هذا ما نعرفوش شكون هو، الله يسهل، ما نهضر عليه. بصح بن طحان هذا اللي يضل كل يوم مسكين يبان له واحد زوالي يجيبو عنده للدار. ها هو هذا طلع في ال grade جابو حتى للدار. بياضه ما دخلوش للدار مسكين، بياضه حدو تما في la rue خميستي، راك فاهم. بصح بن شنات مقود كاع، انت على بالك، اقسم بالله والله العظيم يا بن شنات غير في حياتي ما شفت انسان كيما انت، على بالك والله. على بالك انت وخساني فيكم الشك، ما نقولكش فيك الريحة باش ما تتوسوش تدخل او بدا دوك خلاص، دوك عباك نطلع ال niveau، دوك ما نرخصكش directement، دوك نرخصك indirectement. فيك حب، فيك واحد الحوايج اللي bonsoir bonsoir اختي، من الصباح كي تقولي bonsoir خلاص سمعناها من الصباح وانت تقولي bonsoir، الله يجازيك خلاص شكرا. صغير ونحكم بحكامي، في عمره 300 سنة قريب يدي la retraite في التقنبيع. وكان جينا حنا عندنا باش يجوا يكرموهم في التقنبيع، كان غير يكرموهم في التقنبيع. المغني تاع الراي الشيخ عبدو من 1880 الى 2025، عاودوا له مبروك عليك. هيا نوضوا تقودوا صفقوا له. شكرا، تفضل كاس العالم هكذا في التقنبيع. صغير ونحكم بحكامي، انا هو المهبول تاع la famille. شوف داك الجيل كيفاش تربيه، شوف دوك طفل صغير هكذايا يروح ما نقولوش طفل صغير، وليدك دوكا يسمع. شت الغبرة واش دير بالطحان، شت الغبرة تولي تغني انا المهبول تاع la famille، تولي تغني واحد الكلام اللي ما تقدرش كاع تتصور. والله من داك تغيدني، والله من داك هكا نسي نحب نعيط لك في الانستغرام، والله من داك نقول اوبيرا عيط له، même يطيح يرفد ويطيح لك نقول نفهمه نحس به، راك فاهم. الو واش محمد ça va bien، اسمع بدل الكلمات يرحم بابا، وفكر باللي ولادك capable يجي يسمعوا غناك، يسمع الدراري راهم يسمعوا غناك، يسمع دوك وليدك يسمع باباه يغني انا المهبول تاع la famille. دوك كيفاش راح يكون الولد هذا في 2033، كيفاش راح يكون؟ اختي راك beau gosse، شكرا الله يعيشك، شكرا شكرا اختي شكرا. روحي الله يسجيك خلاص، من الصباح انت تتلوطي بينا خلاص.